السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخواني الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. قبل بدايتنا في شرح هذا الفيديو لا تنسوا الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. إخواني الأعزاء، في هذا الفيديو بإذن الله سوف أشرح لكم طريقة حجز فندقي مؤكد 100% ومجاني أيضا على موقع بوكينج. هذا الموقع يا إخواني سوف أترك لكم رابطه في صندوق الوصف أو قسم التعليقات. هذا الحجز يا إخواني مقبول لدى جميع السفارات والقنصليات إذا أردتم أن تقومون به بطلب به فيزا شنغن إلى أوروبا مثلا، فهذا الحجز مقبول 100%. سأحاول ما أمكن إن شاء الله في هذا الفيديو أن أتحدث معكم ما أمكن باللغة العربية الفصحى لكي يفهم الجميع. الآن سنتوجه بإذن الله إلى جهاز الحاسوب لكي أشرع في شرح هذه التفاصيل. كما تشاهدون إخواني الأعزاء، هذه واجهة متصفح جوجل كروم، وهنا نقوم بكتابة بوكينج، أو سوف أترك لكم رابط هذا الموقع في صندوق الوصف أو قسم التعليقات. هذا هو الموقع الذي سوف نقوم بحجز فندقي منه. كما تلاحظون هذه هي واجهة هذا الموقع. هنا سوف نختار المدينة التي نريد أن نذهب إليها، مثلا أختار باريس فرنسا، مدينة باريس، وهنا نختار الأيام التي سوف نكون فيها هناك. مثلا سوف أختار من 1 أكتوبر إلى 5 أكتوبر، 5 أيام. سوف أذهب سياحة 5 أيام مثلا، وأتوجه إلى هنا. عدد الأشخاص البالغين نتركها شخص واحد، مثلا أنا سوف أذهب وحدي. هنا الأطفال الصغار أو القصيرين 0 لأنني سوف أذهب وحدي. وهنا الشومبر، كم عدد الغرف. نختار مثلا غرفة واحدة نتركها كما هي، وأذهب إلى هنا أقوم بالضغط على ريسيرش أو بحث باللغة العربية. كما تلاحظون هذه هي النتائج. ولكن يا إخواني هناك شيء ضروري أن نفعله، وهي ميزة الإلغاء المجاني. سوف أقوم بترجمة الموقع إلى اللغة العربية. نقوم إلى الذهاب إلى هذه التصنيفات، وأقوم بالضغط على ميزة الإلغاء المجاني. هذه ضرورية يا إخواني لمن لا يريد أن يدفع رسوم الحجز الفندقي، فعليه أن يقوم باختيار هذه الميزة اللي هي ميزة الإلغاء المجاني لكي لن يدفع شيئا. وأتوجه إلى هنا أيضا، أتوجه إلى هنا وأقوم بسحب هذا السهم إلى هنا لكي تظهر لي فقط الفنادق التي تكون بمبلغ شيئا متوسط، ولا يكون هناك مبلغ مرتفع. كما تلاحظون هذا الفندق عليه تقييمات مدهشة يا إخوان، لديه تقييمات تجاوزت 8.7 كما تلاحظون. أما بالنسبة للمبلغ المبيت لمدة 5 أيام فهي 1667 درهم مغربي، أي ما يعادل تقريبا 160 دولار أمريكي. أنا آسف يا إخواني عن هذا الصوت، صوتي شيئا ما
كما تلاحظون سوف أقوم بالهبوط إلى هناك، أبحث عن فندق آخر. هذا الفندق عليه 7.2 من التقييمات، حتى هو جيد. وأنصحكم يا إخواني أن تكون التقييمات بالفندق التي سوف تحجزونه يكون من 7 إلى فوق. هذا أيضا 7.6. أيضا هناك إخوان يجب عليكم الانتباه إلى ميزة الإلغاء المجاني أن تكون موجودة. إن لم تكن موجودة فعليكم البحث عن فندق يكون فيه هذه الميزة. مثلا أنا أريد هذا الفندق عليه 7.2 من التقييمات، وبالنسبة للمبلغ المبيت أو الإقامة ل5 أيام هي 1470 درهم مغربي، وفيه ميزة الإلغاء المجاني. اضغط هنا، انظر التوفير. كما تلاحظون هذا هو الفندق. هناك المعلومات الأشياء المتوفرة في الفندق عفوا. هناك حمام، هناك يقولون بأنه ممنوع السيجارة في الفندق، هناك ويفي كونيكسيون، هنا الريستورا، هنا كافي أيضا، هناك كليماتيزور، وهناك العديد من الأشياء. هذه الخانة ضرورية يا إخوان. بالنسبة لي أنا سوف أذهب مثلا سياحة شخص واحد، أختار هنا شخص واحد. وإذا كنت أن تذهب أنت وزوجتك تختار شخصان، وإذا كان لديكم أطفال تختار كم بكم، مثلا 7 أو 10. أنا شخص واحد سوف أقوم بالضغط على one person عفوا، وأقوم بالضغط هنا لكي تتوجه إلى صفحة أخرى. هذه الصفحة يا إخواني توجد يطلبون فيها المعلومات الشخصية الخاصة بكم. هنا تقوم بكتابة اسمك، وهنا تقوم بكتابة نسبك، وهنا تقوم بكتابة أدرس إيميل، الرقم البريد الإلكتروني الخاص بكم، وهنا تقوم بكتابة الدولة الخاصة بكم. مثلا أنا المغرب، هي أوتوماتيك هنا طلعت المغرب. وهنا تقوم بكتابة رقم هاتفكم يا إخوان، مثلا هذا الرقم. وهنا ماذا هنا يا إخوان في هذه الخانة، إذا كنتم تريدون أن يتصلوا بكم أصحاب الفندق أو المكلفين بالاستقبال تقوم بالضغط عليها فيقومون بالاتصال بكم، وإن لم تحتاجوا إلى هذه الميزة فاتركوها فارغة. وهنا يسألونك لمن تقوم بحجز هذا الفندق، هل لك شخصيا أم لشخص آخر؟ نتركها في هذه الخانة الأولى، أحجز لي شخصيا. وهذه هل تسافر، هذه الخانة هل تسافر من أجل العمل؟ نضغط عفوا على نو، نهبط إلى هنا. وهنا يا إخوان يجب عليكم إعادة كتابة اسمكم ونسبكم كما هو موجود في الباسبور. وهنا تظهر لك عفوا هذا الإطار أو هذه الخانة. إذا كنت تريد حجز سيارة تضغط هنا، وإذا كنت تريد حجز طاكسي تضغط هنا، سيارة أجرة عفوا. أنا لم أقوم بحجز شيئا من هذا القبيل، سوف أمرر إلى الأسفل. وهذه الخانة يقولون لك فيها بأن يجب عليك اختيار الساعة التي سوف تصل فيها إلى الفندق. مثلا أنت تعلم أنك سوف تصل في الساعة 8 إلى 9، سوف تقوم بالاختيار هكذا. وإن لم تعلم أنك سوف تصل في وقت محدد فاتركها فارغة لا بأس. وهنا يا إخوان نتوجه إلى الصفحة الأخيرة، وهي صفحة الدفع، معلومات الدفع. نتوجه إلى هنا.
انتظروا قليلا يا إخواني. كما تشاهدون هذه هي صفحة الدفع النهائية يا الإخوان. كما تلاحظون سوف أقوم بترجمة هذه الصفحة إلى العربية لكي أشرح لكم شيئا ما يا إخواني. كما تشاهدون هنا متى تريد الدفع. عندما يا إخواني تقوم أنتم بإدخال معلوماتكم البنكية، أنا لم أقم معكم بهذا الإجراء لأنه هناك معلومات البطاقة البنكية الخاصة بي لا أريد أن تظهر في هذا الفيديو. كما تشاهدون عندما تتوجهون إلى هذه الواجهة تقوم بالضغط على البطاقة البنكية الخاصة بك، تقوم بالضغط على هذه الخانة لكي تقوم بإدخال المعلومات البنكية الخاصة بك. وهنا إن كان لديك باي بال وتريد أن تدفع بباي بال يمكنك الضغط على باي بال. أنا لدي معلومات البنكية لقد قمت بإدخالها. إخواني سوف أقول لكم شيئا مهما، لن تخافوا من شيء. عندما تقومون بإدخال معلوماتكم البنكية لن يقوم الموقع بوكينغ بخصم لكم أي سنتيم، لأنه هذا الحجز مجاني، وقمنا باختيار ميزة الإلغاء المجاني الإخوان. عندما يصل هذا التاريخ 29 يوليو يجب علينا إلغاء هذا الحجز. إن لم تخرج لكم التأشيرة إلى تلك الدولة فيجب عليكم إلغاء هذا الحجز. وإذا نسيتم يا إخواني ومرت 29 يوليو 2025 مثلا سوف يقومون بخصم لكم تلك المبلغ للحجز الفندقي. إخواني كما قلت لكم عندما تقومون بإدخال معلوماتكم البنكية سوف تقومون بالضغط على كونفيرمي أو التأكيد. وعندما يا إخواني تقومون بهذه الإجراءات سوف يرسلون لكم يا إخواني PDF حجز فندقي على شكل PDF إلى البريد الإلكتروني الخاص بكم الذي قمتم بإدخاله في المعلومات الشخصية. وهذا مكان يا إخواني تلك الحجز الفندقي يمكنكم أن تقوموا بدفعه مع الوثائق الذي يطلبونها لكم في القنصلية أو السفارة لتلك الدولة التي تريدون أن تدفعون لها التأشيرة. فهي هذه الوثيقة مقبولة يا إخوان ولا مشكل. هذا مكان يا إخوان في هذا الفيديو. أتمنى من الله عز وجل أن يكون الشرح واضح ومفهوم، وإن لم تفهموا شيئا أتمنى منكم أن تتركوا لي سؤالكم في التعليق وسوف أقوم بإجابتكم يا إخوان. شكرا لكم على المشاهدة وإلى فيديو قادم بإذن الله.